سعيدة يا أبلة سرور. أبلة؟ أنتِ خليتي فيها أبلة؟ كنتِ فين يا بنت بقالك يومين؟ ما أنتِ عارفة كنت فين؟ كنت مع الناس بتوع حسام بيه. ده كان أول امبارح يا حلوة. كنتِ فين امبارح والنهاردة؟ كنت مريحة شوية، فيها حاجة دي؟ في حضن مين يا عطة؟ اخرسي يا بنت أجيب وشك شوارع. اتكلمي على قدك يا حلوة. لا ما تضربوا بعض أحسن قدامي. يا أبلة ما أنتِ شايفة قلة الأدب اللي بتكلمني بيها. أنتِ مكشاة الأول، اخرسي. انت يا بت كنت فين؟ ما قلتلك كنت فين؟ كنت بريح ولا هو حرام يعني؟ حرمت عليك عيشتك، ده انت عايزه تتلطشي بقى. اتلطش؟ طب وريني كده بقى يا سرور هتلطشيني وتمدي ايدك عليا ازاي؟ سرور؟ بتقوليني سرور حاف كده؟ لا احطلك عليها ملح وفلفل وكاتشب. لا ده انت عايزه تتأدبي. فخده انت يا زفت يا فخده. اوامرك يا ابله سرور. قلعلي البت دي ملط واديها لي علقه موت. وحياة النبي اللي هيقرب مني هشوه نصين، انتوا فاهمين ولا لا؟ ما تجوش غير بالعين الحمراء، انا هفرجك يا سرور انت وشويه الحوش اللي معاك. هي دي بقى الاوضه اللي انا هنام فيها؟ ما تختاري لك اي اوضه يا اختي، يعني هي هتفرق؟ لا دي الاوضه بقى بتاعتي يا حبيبتي، دي اللي انا هنام فيها. اشمعنى يا اختي؟ عشان انا اخترتها بقيتي هتنامي فيها؟ وبعدها لكم بقى قبل سرور مشيت ومفيش هنا غيرنا، يعني لو مسكتوا ببعض عليا النعمه، ادخل انام واسيبكم تقطعوا بعض. ما انت شايفه ابو جر في شكل ازاي؟ سيبيها يا اختي ولما تيجي قبل سرور بيشتكي لها. تشتكيني؟ انت معايا ولا مع البت دي؟ وبعدين مين اللي يشتكيني يا حبيبتي لقبل سرور؟ هو انا ناطقنك على الصبح يا اختي ولا ايه؟ بقول لك ايه؟ انت كل اللي انا قلته اتصفوا يا حبيبتي وتصالحوا. لا يا حبيبتي منك ليها، ده انا عندي بنت اتوى فيها اخر الليل، سايبه لكم بقى المخروبه دي. يا ريت يا اختي تمشي وما توريناش صحنتك الكريمه دي تاني. صحنتي الكريمه ولا صحنتك المالحه؟ انا مالحه والله العظيم لا ربيك. طب حالي بس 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 في ايه؟ عليا نعمل اقول لقبل سرور لما تيجي. وبعدين انت عارفه بقى يا زوكا، لما قبل سرور تعرف ان واحده مننا اتعورت ولا حصل في جسمها حاجه هتعمل ايه؟ حسابك معايا بعدين يا اختي. ماشي مش بطلك دلوقتي. امشي غوري، فكوا 60 نيله تشيلكوا منك ليها. ايه اللي انت بتقوليه ده يا سرور؟ فتحت المطوى عليكي؟ اخس اخس، اللهم اخزيك يا شيطان. هو الشيطان ابن الكلب ده اللي دخل بينكم؟ معلش يا كمان. لا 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 لا، دي البت دي قليله الاصل، هو كده اخرت خدمه الغز علقه. معلش انا هجيبها لك في الاسم وهنفخها لك اما ظبطتها لك. وانا ليا بركه اللي انت يا حبيبه قلبي. طيب ماشي ماشي، اشوفك على خير. سلام يا روحي. باي. شفت الوليه الناقصه كلمتك واشتكيت لك زي ما قلت لك. دي محروقه منك قوي. والنعمه كنت ماشيه معاها بما يرضي الله، انما هي الوليه نمروده. يلا يا كش تولع بقى ببناتها المعفنه. طيب سيبك بقى من شرور والكلام الفاضي ده، وخلينا في الاهم منها ومنك ومننا شخصيا. انا هبعتك النهارده يا بت لواحد مهم قوي، عايزك تظبطيه، بس مش عايز اي فزلاكه ولا تشغلي خيالك خالص. اللي يقول عليه تعمليه بالحرف الواحد، مفهوم؟ ماشي، بس اكش يطلع بقى من بتوع الكرابيج، انا جدتي مش خالصه. لا ما تخافيش. قولوا النبي يا بنت. ما خلاص بقولنا ما تخافيش يا سيرة. ماشي فين بقى؟ مالكيش فيه، انا باخدك اوديك المكان، بس انت بظبطي نفسك. ها عايزك على سنجة 10، اعملي لي العصعوصة اللي تحت دي. دي؟ يا بنت الايه؟ ولا دي؟ لا ولا دي يا بنت. يا اتشايا يا بنت. بس بقى باي حسام بيه. مساء الخير يا سعودي. هلا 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 خوخة، تفضلي اشربي معاي كاس. لا انا ماليش في الخمرة، بس ممكن اعمل لك اي حاجه تانيه. كيف يعني؟ بس انت مالكش في اكلي، فقلت يعني لو عايز اي حاجه تانيه اعملها لك. شنو تعرفي تسوين يعني؟ مش انت بتتفرج على رقص كتير بره؟ انا بقدر ارقص كده.
شوفين خوخة، أني شفت رقص وشفت بنات حلوة ترقص. آه بس إلا رقص خوخ. خلاص خوخة باكر إن شاء الله باكر. باكر؟ هو في حد بيرقص الصبح؟ خلاص يا خوخة ورجينا رقصك. إيه هوبا سرحانة في إيه؟ لا ولا حاجة يا بابا. أنت عارفة الواد محمود الأجنبي كان هنا ليه؟ أيوة عارفة وسمعت كل حاجة. يا بنت العفاريت عاملة زي أمك الله يرحمها بالظبط، ودنا كانت في كل حتة في الشقة الله يرحمها. وإيه رأيك في الكلام اللي سمعتيه؟ أقسم لك بالله يا بابا أنا ما في أي حاجة ما بيني وما بين الراجل ده، والمرة الوحيدة اللي حضرتك شفتنا فيها هي دي كانت المرة الوحيدة اللي هو يتكلم معايا فيها، وأنا اتكلمت معاه بس عشان عارفة إن هو يعرفك. ما قلتليش إيه رأيك في الكلام اللي سمعتيه؟ هتصدقني لو قلت لك إنك لو ما كنتش قلت له الكلام ده كنت هطلع له أنا أقوله له؟ أيوه كده أيوه كده يا بنتي، حسسيني إن أنا عرفت أربيكم. أنا يا هبة يا بنتي بطفح الكوتة وبطبق باليومين والتلاتة عشان أشوفكم واقفين على رجليكم وكل واحدة معاها شهادتها. يا هبة يا بنتي احنا ما حالتناش غير فقرنا، وما فيش قدامنا غير التعليم والشهادة، وسيبك بقى من كلام الحب والجواز وضل راجل، لأن اللي بيرضى بالضل عمره ما بيشوف النور أبدا. فهماني يا بنتي؟ والله العظيم فهمك يا بابا، وعايزك تطمن انت عرفت تربي. الحمد لله. خلاص خوخة شبيش كافي رقص. شنو يا جماعة؟ ايه عايزة ايه؟ شنو تعالي؟ سبني لا سبني سبني لا سبني. تعالي شبيش عايزة مني؟ زي رجال ما تعيزي من الحريم. شبيش يا ابني رجال؟ ايه انا بنت ابنك انت مجنون ولا ايه؟ قلتش تعالي.